اليوم عن اليسا. بدي اقول لك يا فيليب انه اكيد ستارتنا ولا star week؟ star of this week. بدي اقول لك فيليب انه حد الحفلات الغنائية اللي كانت عم تعملهم اليسا، هي اول فنانة عربية غنت قدام رئيس الولايات المتحده، رئيس امريكا السابق اللي هو بيل كلينتون، بعرض النجوم الخيري بدبي. كانت اول فنانة عربية. مزبوط، بعرف الخبرية، وقابلته وسلمت عليه. مزبوط، بتذكر خبرية. عم نشوف ورانا الفنانة اليسا باغنية بستناك. كمان عندك هيك شوية اخبار زيادة عن الفنانة اليسا؟ انا عندي لاحظ هون بالكليب كله لبسه ابيض. امبارح ذكرت انه افضل لون عندها هو ال white، هو الابيض، فاليوم هلا عم تشوفها بكليب بستناك. ما هون لابسه مثل ال angel. مزبوط. صح، مثل الملك. انا بكره فيليب عندي بعد اخبار رح اقولهم بكره عن الجوائز اللي حصلت عليهم اليسا من وراء كليباتها والبوماتها. بس بدك تذكر بالسؤال. مزبوط، لكن بدي اذكر بالسؤال اللي هو كم فيديو كليب. هلا عم نشوف فيديو كليب اليسا بستناك، بس كم فيديو كليب صارت لحد هلا الفنانة اليسا عامله من وراء كل اغانيها؟ يعني تقريبا هي عندها كذا البوم، ما فينا نقول قد ايه البوم لانه خليهم لك هدول الاخبار، خبرينا اياهم بكره. من كل هال albums كم فيديو كليب صارت عامله الفنانة اليسا؟ سؤال كثير هين، اذا شوية research فيكم تجيبوهم للسؤال. الجواب اكيد بينطرح وبينكتب على discussion board بجروبنا روتانا اكسبريس.